السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا الكرام، تحياتنا لكم. مثل ما معودينكم على موديلاتنا الجديدة والحصرية، جاهز وتوفر عندنا هذا الموديل، غرفة 6 باب، طابق واحد، ضمن وجبة الأصباغ البوية وضمن وجبة الدرجة الاقتصادية. توفرت عندنا بهذا الشكل، يكون ارتفاع الكنتور 2.40 متر، عرض الكنتور يكون 3 امتار و15، 6 بيبان، طابق واحد. زاوية الملابس تكون زاوية كنتورية بارتفاع الكنتور، تجي بقياس 75. وجه الكنتور يكون عندنا MDF 4 ملم بهذا الشكل. الداخل مالته يكون معاكس خشب 3 ملم، نظام قفيص وبرغي، سهولة الشد والفتح. نرمادة تكون نرمادة شريطية على طول الباب، والتقطيع الداخلي للكنتور، الباب الطرف تحتوي على بورة علاقة، الباب الوسط تكون رف كبير على طول البابتين، والباب الطرف الأخيرة كذلك تحتوي على بورة علاقة. الچرباية وملحقات الچرباية تتكون من تاج عالي، تاج ناصي، وكوموديات عدد اثنين، كل كومودي يحتوي على باب بهذا الشكل. ميز الجزامة الأحذية تجي مكتبه و double باب. ميز المراية يحتوي على مجرات عدد اثنين وباب ومكتبه بهذا الشكل. تحياتنا لكم. تنويه: الشازلون والطابور يكون حسب رغبة الزبون. تحياتنا لكم.